وصل صوتك. حب حذايا بالسيد سليم خلبوس وزير التعليم العالي والبحث العلمي. مرحبا سيد وزير. مرحبا، شكرا. أهلا وسهلا. مؤتمر لتفعيل إصلاح منظومة التعليم العالي والبحث العلمي اللي كان المفروض يصير في جويليا الماضي، واللي بدأ العمل عليه منذ 2012 إلى اليوم. واليوم نحكيه على مشروع إصلاح أو نحكيه على قرار إصلاح نهائي. هل عنا جدول رزنامة إصلاح واضحة سنصلح ماذا كيف ومتى، أو أنه ما زلنا في إطار البرنامج نتحدث في إطار البحث على الرؤية العامة اللي وقت نحكيه على ورشات للمؤتمر؟ أعتقد أن المسألة وصلت إلى خط التنفيذ. نعم. سؤال قبل ما ندخل في التفاصيل: لماذا تغيب الاتحاد العام التونسي للشغل؟ لماذا تغيب؟ لأنه أنا نعرف أنه كان مشارك في مختلف المراحل متاع الأعداد لهذا المؤتمر ولهذا الإصلاح، نقول لهذا الإصلاح وليس المؤتمر، ولكنه تغيب في المؤتمر الوطني. علاش؟ هل هناك إخلال من طرف الوزارة؟ هم يقولوا راهو أن البعد التشاركي ولا ضرورة أنه تكون فما تمشي تشاركي في الإصلاح لم يكن متوفرا. صحيح هذا سيد وزير؟ لا، احنا والله تفاجئنا على خاطر هذا هو معناها اللي قال انه ما فماش مسار تشاركي، ولكن المسار هو كان تشاركي من الاول حتى للاخر. كانوا مشاركين معنا في اللجان الكل بدون استثناء. كل المخرجات حتى اليوم اللي خرجت من المؤتمر تحدثنا فيهم واتفقنا فيهم على المبدأ العام تاعهم من قبل في نطاق لجان الإصلاح الوطنية. ما نعرفش علاش جمعة قبل المؤتمر معناها وقع هذا التغيب. احنا قلنا حتى إذا فما اختلاف احنا جامعين في بعضنا، تفضل ويجا وناقش وعطي أفكار أخرى، عطي أفكار بديلة، ما فماش علاش باش نعملوا كرسي فارغ. ولكن هذا ما كان اختيارهم، هم حرين في هذا، طبعا احنا نحترموا هذا، ولكن الباب ديما محلول. سي بو بكر، احنا راهو هذا شريك وطني مع حكومة الوحدة الوطنية في نطاق سياسة عامة، واحنا بالاخص في التعليم العالي هذا منذ 2012 كما سيادتك تفضلت وذكرت. معناها هو مسار طويل اللي احنا اليوم يتوج فترة أولى كبيرة منه أكثر من لازم. صحيح، ولكن احنا تعهدنا. شوف انا سي ابو بكر جيت بحذاك في جانفي 2017 وقلت لك نتعهد انه المؤتمر في كل الحالات قبل 2017 المؤتمر الوطني لتفعيل الاصلاح، ووقتها برشا ناس كانت تتذكر قالوا له مش صحيح وهذا مش ممكن. في جويليا وقتها كان المفروض انه يتفعل بدايه من سبتمبر. هو علاش هذاك؟ خاطر مربوط بالانتخابات، خاطر يلزموا يكون بعد الانتخابات باش يكونوا المنتخبين الجدد حاضرين في المؤتمر. كيف توخروا الانتخابات بطبيعته توخر المؤتمر، ولكن هاو اليوم عملناه. وشكون عملوا الاساتذه؟ شكون اللي عملوا المؤتمر هذا؟ هما اللجان اللي تخدم الكل، هما ثلثي اللجان مكونه بالاساتذه الجامعيين، ثم الاطراف الاخرى اللي معنا الكل في الجامعه اللي هما اطراف مهمه ايضا. ولكن هذه خدمه الجامعين، رؤساء الجامعات الكل، الكتاب العامين، المديرين، العمداء، رؤساء الاقسام منهم، مراكز البحث، المخابر البحث، كل الطلبه طبعا، المنظمات الطلابيه، كل الاطراف المعنيه بالشان. زاد في الاخير معناها الاتحاد العام. لا مش قاطعوا، عملوا موفمون دومور هكا في السيونس الاخرى. هما حضروا من المؤتمر من الساعه الاخرى في الساعه الاولى سامحني حتى للساعه الاخرى. صحيح هكا في الكلوتور عملوا شويه واحده، ما هذا الطلبه سي نورمال، هما شباب ويعبروا على مقصودهم، ولكن ما فماش اختلاف على اليوم عندك زوز نقابات غايبه اللي هي اتحاد الاساتذه الجامعيين الباحثين التونسيين، الباحثين التونسيين قاطعوا، وايضا الجامعه العامه للتعليم العالي. كيف الاساتذه الباحثين هذيك نقابه عمرها لا دخلت معنا في المسار، هي رفضت باش تدخل في المسار الاصلاحي من الاول. احنا معناها هذيك ماهوش مفاجاه، ولكن الاتحاد العام التونسي للشغل معنا من الدقيقه الاولى للدقيقه الاخرى في مسار الاصلاح. هما جاوا ايامات قبل المؤتمر واختاروا باش ما يحضروش. باهي، الإصلاح تفعيل الإصلاح هذا وقت اللي عندك زوز نقابات، ونقابة مهمة هي النقابة العامة للتعليم العالي غايبة، كيفاش باش تفعلوا؟ معناها بشكون باش تفعلوا؟ باش نفعلوا بالكل الأطراف بما فيه النقابة.
شوف احنا توا ريت المخرجات اللي احنا تو باش نحكيو عليهم ان شاء الله سي بكره لازم نحكيو على الموضوع زاد مش على الشكل فقط انه كل المخرجات هذم احنا متفق عليهم وتحدثنا عليهم مع النقابه في السنوات الفارطه الكل وبالاخص في السنه الاخيره اللي هي عملنا فيها الاصلاح الاخير تفعيل الاصلاح. خاطر هو شنو اللي صار 2012 2015 وقع التشخيص وطولنا برشا كما قلت سيادتك في التشخيص علاش على خاطر تقصت برشا مرات ما صار يتقص ويرجع يتقص ويرجع ومن بعد قعد وقف من جانفي 2015 بالضبط حتى جات حكومه الوحده الوطنيه. وقت اللي جات حكومه الوحده الوطنيه احنا وقتها بدينا نحكيو معاهم قلنا لهم يلزم نرجعوا مش مشكل مش ممكن باش نقعدوا واقفين هكا يلزم نرجعوا المسار الاصلاحي. وهذا اللي صار تشاورنا في طريقه منهجيه جديده وحطينا منذ جانفي 2017 المنهجيه هذه في نطاق 10 لجان وطنيه رأسوها رؤساء الجامعات. النقابه موجوده في كل هذه اللجان هذوما وبدينا نخدموا بشويه حتى وصلنا للمؤتمر. سيد وزير ندخلوا في صلب الموضوع. نعم. وقتاش يبدأ تفعيل الإصلاحات اللي اتفقتوا عليه؟ آنيا شوف فما نوعين من الإصلاحات. فما الإصلاحات اللي هي تجم تتعمل بصورة سريعة جدا علاش على خاطر متطلب تغيير القانون العام للتعليم العالي. تجم تكون معناها سيركولير دوكري معناها حاجة سهلة تتعمل في بعض أسابيع وهذا باش نعملوه. فما حتى نجم نقول لك فما برشا مشاريع قوانين حاضرة هي تستنى مشاريع. علاش حاضرة؟ خاطر احنا في لجان الإصلاح هذوما اللي عملناهم حطينا مستشار قانوني في كل لجنة يحضر كل مرة يعملوا اقتراح ويكون يصير فيه توافق الاقتراح هذاك يعمل هو مشروع قرار نص قانوني باش نربحوا الوقت. احنا توا عندنا برشا مشاريع واقفه تستنى فينا خاطر استنت الفاليداسيون في المؤتمر الوطني. اليوم ثمنا الاختيارات هذوما اخترنا الاولويات والاولويات هذوما توا باش يتفعلوا في نصوص قانونيه ومش في نصوص قانونيه برك طبعا شكون اللي هو باش يطبقهم تفريق الادوار والمده الزمنيه. تو احنا باش نقعدوا مع كل الهياكل المنتخبه على خاطر عندنا مجلس الجامعات اللي هو الاعلى هيكل وعندنا كل الهيئات المنتخبه الاخرى عندنا الهيئات النقابيه عندنا المجتمع المدني زاد العلمي اللي هو معنا في الهيئات هذوما. شنو اللي قررنا احنا؟ قررنا انه باش نعملوا لجنه تفعيل لكل مخرج من المؤتمر. اليوم مثلا ما عادش نحكيو على تحسين الدراسات بصفه عامه لا باش نعملوا لجنه تتهاكن بالLMD باش تطبق القرارات الجديده اللي خرجت في الLMD. لجنه تتهاكن بالدراسه الهندسه اللي باش تتلهى بالدراسه الهندسه فقط ومثلا لجنه للدراسه الطبيه معناها باش نفرقوا باش نوليو عمليين خاطر تو باش نمشيو للرسمي اللي هو النص القانوني اللي باش يحط على ارض الواقع التفعيل الاصلاح. دونك نحكيو على مثلا سبتمبر الجاي اللي هي العوده الجامعيه الجايه تكون فيها الامور كل ما تم التفكير فيه والتخطيط له يبدا في التنفيذ. طبعا فيها جمله من خاطر فما حاجات اللي باش تتعمل في كما قلت لك في بعض اسابيع حتى وفي بعض اشهر وحاجات باش تعمل في عام 2 3 على خاطر اشوف شنو باش نعملوا احنا باش نبدلوا القانون العام تاع التعليم العالي. هذا باش ياخذ شويه وقت خاطر لازم نعملوا قانون عام يدخلوا فيه كل معنى الاصلاحات اللي قررناها وتمشي للمجلس النواب وبقى المجلس الوزراء وبعد مجلس النواب. هذاك باش ياخذ شويه وقت. احنا قلنا مش نستناو هذا ونقعدوا حتى عامين ولا 3 باش نفعلوا هذا الكل. باش نقول لك انا لا فوالا احنا ماناش باش نستناو هذا. دونك احنا فما نصوص اللي هي تجم تتعمل حينيه. فما نصوص كما تخرج مع عند الوزير تخرج مع عند الوزير ولا تخرج فقط مع معناها بامام مقر ولا باسمه دوكري معناها امر حكومي. دونك هذا عاجل معناها يتعمل في بعد شهر شهرين 3 نجم نخرجوه. وهذا مهم جدا راهو باش نقولوه لكل الفاعلين في قطاع التعليم العالي اللي هم يستناو في هذا عندهم برشا. وانا بربي معناها سي بكر كان تسبح نحب نقول اللي كل الجامعيين بكل اصنافهم بعد الثوره كانوا مثاليين خاطر عطاو رغم كل الضغوطات اللي بعد الثوره ما عملوش كالمطلبيه وكل كيما اللي صارت قبل في بعض الطرق الاخرى وعطاو صوره ايجابيه للجامعه. ان شاء الله الصوره الايجابيه هذه تتواصل وهم يراهنوا على الاصلاح خاطر الاصلاح هو اللي باش يحسن لهم الوضعيه نتاعهم الماديه والمعنويه والاليه معناها في عملهم اليومي. وهذا اللي هو لازمنا نمشيو فيه اليوم. انا اللي نخاف منه انه الاصلاح هذا مركزه هو الأستاذ وليس الطالب. هذا اللي خايف منه في الإصلاح لأنه الإصلاح وقت يجي من عند الأستاذ الجامعي والمسؤول الجامعي وكذا يكون لمصلحة المدرس أو المؤطر مش لمصلحة المؤطر اللي هو الطالب.
عندك الحق تتخوف في هذايا، ولكن هذايا نجم نقول لك اللي هذايا حسم في المؤتمر وخرج في اللائحة المؤتمر أنه يلزم يكون الطالب هو محور الإصلاح، وكل الإصلاح يتعمل بالنظر لمصلحة الطالب معناها جودة تعليم الطالب. هذا يتقال وتقال من الأساتذة. انا فقط ذكرتك على وضعيه الاساتذه خاطر انت تعرف الوضعيه اللي انت ذكرتني عليها قبيله نتاع شويه مقاطعه وكذا، واحنا نعرفوا الاساتذه معناها يحسوا روحهم معناها اليوم في وضعيه صعيبه، وعندهم الحق خاطر وضعيتهم بالحق صعيبه. هما تو يلزمهم تجيهم الفتره هذه الاصلاح هذا ان شاء الله يجيب لهم يعطيهم حقهم ويحسن لهم وضعيتهم. انا هذا علاش ذكرتك، ولكن الاصلاح الكل داير على الطالب بالعكس، وهذا قلناه وكتبناه. دونك قلب العمليه الاصلاح هو الطالب. نعم. انا كطالب اليوم شو مش يتبدل تو قدامي؟ برشا حاجات. خليني نفهم من عندك، اعطيني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نعطيك برشا. نبداو ساعه قبل كل شيء وبلاش عموميات سيد الوزير. لا باش نعطيك تري نجم نقول لك انا برشا جمل راهو. تغيير كراس الشروط للتعليم العالي الخاص. نقرا لك عناوين: هيئه وطنيه عليا للبحث العلمي، بطاقه متعدده الخدمات للطلبه. نجم نقرا لك اصلاح شامل لمنظومه ايمد، مراجعه منظومه التكوين الهندسي، مراجعه دراسات الطبيه وشبه الطبيه، تجديد منظومه التوجيه الجامعي، اصلاح هيكل لمنظومه التعليم العالي الخاص، تشبيك المؤسسات الجامعيه حسب المجالات والاختصاص. هذه يمكن انتم فاهمينها شنو هي. انا كي نقراها ما نفهمهاش. باش انا اسالني نشوف كان علاش بحذاك انا. شو اول حاجه صعب باش نقول لك اللي راهو باش يخرجوا لي زاك ديزاسيز، معناها باش يخرجوا معناها كتيب فيه التفاصيل كلهم تاع النقاط اللي انت تو ذكرتهم الكل. هما تقريبا خرجوا تقريبا 120 نقطه من ال 26 ورشه اللي انت ذكرتهم قبيله. ال 120 لخصناهم ساعه في توا تقريبا 10 نقاط في الاربع محاور، خاطر احنا شنو الاربع محاور نذكرهم: البيداغوجيا والتكوين، البحث والتجديد، الحوكمه الشامله، والخدمات الجامعيه للطالب. هذوما الاربع محاور. في كل محور تقريبا خرجنا ال10 اولويات الاولانيين هذوما خرجوا اعلنا عليهم البارح العشيه في اختتام المؤتمر. كل واحد منهم هذوما فما باش تخرج فيشه ديتايي تفسر بالضبط شنو التفاصيل نتاع التغيير. مثلا نبداو احنا بالنقطه انت قلت لي سالتني شنو اللي باش يمس الطالب، شنو تبدل في حياتي، شنو اللي باش يبدل. مثلا لا لمدي ما الناس الكل تحكي على منظومه ايماد وتصليح وكذا. هنا شنو اللي تتقرر؟ مثلا في منظومه ايماد تقرر العديد من الاشياء المهمه جدا، مثلا الغاء التفرقه بين الاجازه الاساسيه والاجازه التطبيقيه اللي احنا شفناها، اللي هي تفرقه معناها مش صحيحه، بخلاف اللي فما ستاج اللي من هوني ومن هوني ما فما، هوني ما فماش، ما فما حتى فرق، نفس الاساتذه نفس الدروس نفس الطريقه. هذا باش الديفيرونس ارتيفيسيال معناها هذه الغيات. وتقرر انه بالعكس التربصات لازمها تكون في كل التكوينات. ما فماش تكوين جامعي ينجم يكون يقرا 3 ولا 5 سنين من غير ما يعمل تربص، هذا مش ممكن. باش يولي اجباريه التربصات في كل الاختصاصات. ما فماش شهاده في تونس من غير ما تكون تتعدى من الجانب التطبيقي ولا الجانب التربصات. هذا تغيير جذري. مثلا تغيير اخر جذري، اليوم كي تعمل انت ماستر بروفيسيونيل باش تقرا ماستر ريشيرش تعاود تقرا عامين اخرين. ما فماش المسارات، ما فماش المعابر لي باسخيل باش نخلقوا المعابر. اليوم تولي ما عادش تعاود ماستر من الاول جديد. مثلا انت عملت ماستر بروفيسيونيل، انت ديجا عندك مستوى نتاع ماجستير، تحب تعمل البحث تعدي كان لي موديل كومبليمونتير، ايبيستمولوجي، ميثودولوجي وغيره، الحاجات اللي مربوطه بالبحث العلمي، تاخذ سيرتيفيكاسيون نتاعك وتولي عندك ليكيفالونس باش تقيد في التيز. مثلا هذا عملي جدا. تحب حاجه اخرى عمليه، هو اقرار المواد الاختياريه للطالب. احنا اليوم الطالب في 99 في الحالات ما يختارش، هو المؤسسه تختار المواد بالنسبه تقولوا هاوش عندك تاخذ ولا هذاك اللي لازمك تقرا، ما عندك الاختيار. احنا تو باش ندخلوا المواد الاختياريه. دونك في كل المسارات الطالب باش يكون هو ينجم يعطي وجهه معينه للشهاده نتاعو بحسب اختياراته ومهاراته. ينجم يقرا في جامعه اخرى الاختصاص هذاك. فوالا هذيك لا موبيليتي ما بين جامعه وجامعه باش نرجعوها، اللي هي موجوده في القانون الاصلي نتاع ال LMD ولكن عمرها لا تفعلت باش نفعلوها. حاجه اخرى تخفيض في الفروض في الامتحانات. اليوم نعديو العام كلهم يعديو في الامتحانات فرض ورفض. تو كي تعمل 3 فروض في ظرف شهرين قرايه، معناها ساعات يعديو فرض وما مازالوا ما قدموش ما كملوش في الدرس. دونك باش نخفضوا في عدد الفروض في المستوى السنه الكل. حاجه اخرى اليوم لي زيكزامان ستاندار
الناس الكل 30% كونترول كونتينيو 70% اكزامان اكري. هذه باش تتنحى وباش نعطيو الامكانيه للمؤسسات باش يختاروا طريقه التقييم حسب نوع المواد. مثلا كي يقرا جيستيون بروجي وتخلي انت 3 شهور الطالب هو يجري من بقعه لبقعه ويعمل في بروجي ويمشي يعمل في ليزانترفيو ويعمل في انكيت ويعمل في خدمه اون جروب وكذا، وبعد تقول له اجي عدي على الطاوله 70% اختبار كتابي، ما عندوش معنى. ولهذا اليوم باش ندخلوا مرونه كبيره في طريقه التقييم، باش نعملوا معناها تقييم مختلف حسب نوعيه المواد تقترحها المؤسسات تكون ونمشيو فيها. واخيرا هاو نعطيك معناها مثال اخر اللي هو باش يبدل جذريا منظومه LMD وحياه الطالب كما تقول انت، هو احداث شهاده جديده بكالوريا مع 4. كيفاش؟ اليوم اول حاجه في الإمد اللي في اوروبا عندهم الام 1 اشهادي. احنا ذوا اللي يقرا ام 1 وينجح في الام 1 وما يكملش الام 2 ما يخرج بلا حتى ديبلوم. اليوم الام 1 باش يولي باش نردوه ديبلوم، معناها ياخذ شهاده في العام الاولاني وشهاده في العام الثاني. ولكن ما وقفناش هنا، فما بعض المواد كما مثلا الحقوق، قال لك احنا راهو في 3 سنين ما نجموش نخرجوا ناس بالحق مكونين تكوين كامل، على ذاك الناس كل تحب تعمل ماستر، يلزم على الاقل 4 سنين. ولهذا اقترحنا انه المؤسسه حسب الاختيارات حسب المواد تختار تعمل اما ام 1 دبلوم ولا ال4. شو معناها ال4؟ معناها يولي الدبلوم في حد ذاته من الاول ب4 سنوات، معناها ال3 اذا ينجح يتعدى يعمل سنه رابعه بطريقه آلية، خاطر الام 1 ما عنده كونكور باش يدخل ماستر، هذيك كي العاده معناها. ولكن ال4 باش تكون ممكنه في بعض المواد اللي هي مواد اساسيه ما تتقراش في 3 سنين، واللي صار في السنوات القادمه شنو خذاوك القرايه نتاع 4 سنين ونزلوا عليها وقراوها في 3 سنين وولي معناها حشو، وهذا مش ممكن. هذه بعض الامثله فقط في LMD باش نوريك اللي التغييرات راهو تغييرات جذريه وتاريخيه وباش تمس الحياه اليوميه نتاع الطالب وتاع الاستاذ الزوز. نعطيك مثال اخر، كنت تحب في الهندسه زاد. الهندسه علاش زاد الهندسه زاد فيها برشا مشاكل بالطبيعه. اول حاجه المشكله الكبيره هي البريبا. قلنا باش نعملوا هذه توا ادخال معناها اصلاح كامل، خاطر عندنا لي بريبا انتغري ولي بريبا انديبوندونت، واليوم قلنا باش نفرقوا ما بيناتهم وباش نعملوا نظام خاص للبريبا انتغري ونظام خاص للبريبا اكسبسيونيل اللي هو باش يقعد بالحق للتميز ولي ميور دي ميور، والاخر لازم يدخل في طريقه التدريس نتاع المهندس من هالول حتى السنه الخامسه نتاعو. هذا النقطه الاولى. النقطه الثانيه باش نقصوا في ساعات التقنيه للمهندس ونزيدوا نقريوه المواد اللينه لي سوفت سكيلز والثقافه العامه باش ما يخرجوناش دواش. المشكله سكي وقت اللي نقريو 99% من القرايه تكنيك ومفهوم الحياه. احنا نحبوا اليوم طالب مخه معبي مش فقط بالتقنيات، مخه مواجد زاد بفهم الحياه، يخرج مواطن، يخرج فاهم. معناها استنتجتوا انه المواد العلميه اكثر واحده قاعد تخرج في متشددين. مع الاسف هذا معناها هذا الدراسات الكل اللي ورات، انت ما تسمعش واحد عمل فلسفه ولا عمل سوسيولوجيا مشى حط قنبله، عمرك لا سمعت هذه. وهذا نقص فولو، خاطر احنا التكنولوجيا حسيتنا بها، المواد العلميه حسيتنا بها باش ننهضوا ببلادنا، ولكن في نفس الوقت طريقه التكوين لازمنا نبدوها. يلزم في نفس الوقت يتعلم التكنولوجيا ولكن يكون مواطن صالح وعنده مخه محلول لكل الاختيارات الممكنه ويخرجوا من الدوغماتيزم. هذا باش يكون قلب الاصلاح نتاع الهندسه مع اصلاح منظومه المناظرات المرحله التحضيريه هذيك. قلتها اي مهم جدا بالنسبه للمهندسين اللي يسمعوا فينا، احداث شهاده وسيطه بكالوريا مع 3. فما اللي مسكين يقرا 3-4 سنين وبعد ما ينجحش الامور يمرض من الامور شخصيه كذا يخرج ما عنده حتى دبلوم. دونك احنا باش نعملوا ان دبلوم انترميديير، دبلوم وسيط، معناها بعد 3 سنين ياخذ ليكيفالونس نتاع ليسانس قبل ما يكمل في الاختصاصات الكل. في الاختصاصات الكل في الاختصاصات الهندسيه الكل. الهندسيه لا نحكي على الهندسيه. ما هو الهندسيه ما هو 5 سنين هو يقرا ياخذ تكنيسيان معناها تكنيسيان سوبيريور، يخرج تكنيسيان سوبيريور. مثلا هو عامل انجينيور ميكانيك قبل ما يكمل يخرج تكنيسيان سوبيريور، يخرج اذا عنده سنة يخرج التكوين نتاع المهندس اللي قاري ماشي يقرا على 5 سنين كيما التكوين نتاع التكنيسيان. لا مش يخرج مهندس، يخرج تكنيسيان. نفهم فيك خاطر التكوين نتاع التكنيسيان لانه ملي يدخل من السنه اولى للسنه الثالثه عارفين مش يخرج تكنيسيان. دونك نوعيه التكوين نوعيه معينه. بالنسبه اللي يقرا باش يقرا 5 سنين كمهندس التكوين مش كيف
مو باش نطبقوا عادي. هذا هو علاش هو قلت لك الاصلاح شامل، وقت ما باش نطبقوا طريقه، باش نغيروا طريقه التدريس اللي انا ذكرتها لك من الاول. دونك طريقه التدريس باش تكون مطابقه لهذا الهدف الجديد. هو علاش خاطر تو هذه راهو تقرر بالنسبه للهندسه، وتقرر زاده بالنسبه للدراسات الميديكال، معناها الطبيه وشبه الطبيه. كيف اللي يقرا دراسات طبيه ما عنده حتى دبلوم حتى 7 سنين، معناها كان يخرج في وسط المسار يخرج بلا حتى شيء. كيف دونك الطلبه في الطب طلبوا انه فما اشهاد وسيط في السنه الخامسه، بكالوريا مع 5 يخرج عنده معناها ليكيفالون تاع ماستر قبل ما يكمل، وكمل يقرا على روحه. معناها اللي هو اللي باش يخرج طبيب ولا باش يخرج مهندس يكون عنده ان دبلوم انترميديير قبل ما يكمل قرايته. شنو نبي اذا وقف قرايته يلقى عنده شهاده، ما يلقاش روحه ضايع، ينجم يعدي لي كونكور، ينجم يدخل ينتدبوه في الشركات، يكون عنده رسميا شهاده في يده. اذا كمل قرايته واللي ما عادش حاجته بها هذيك يكون ماخذاها وكهو. باهي. سيد الوزير، معناها ديما نقعد نستنى في انه شنو مش تبدل في الجامعه. دونك هذا في وسط الاختصاصات، وعندنا اشكاليه اليوم وهي اشكاليه كبيره، انه هل انه انا نجي للاقتصاد ونطور الاقتصاد متاعي باش يستوعب طبيعه الشهائد اللي موجوده في الجامعه اليوم، او انا نعمل اختصاصات في الجامعه تكون متلائمه مع طلبات سوق الشغل. خاطر نخرج في 70,000 60,000 شهاده عليا في العام. الاقتصاد الوطني اليوم وغدوه وبعد غدوه ما يستوعبش اكثر من 60,000 70,000 في افضل الحالات. 60,000 70,000 اليوم نحن في 40,000 و35,000 و45,000 صحيح، ونسبه صغيره منهم هي اصحاب الشهائد العليا. دونك شنو الحل لقيتوا لهذا؟ فاش قاعده تعمل؟ هل الجامعه اليوم ماشيه في نفس التوجه نخرجوا بطاله جدد، او انه نخرجوا اصحاب شهائد يتلائموا مع سوق شغل؟ هو شوف التشغيلية تكاد تمس كل نقاط الإصلاح. احنا عملنا جدول واحنا تو حطيناه على السيت متاع المؤتمر وباش نعرفوا به، حطينا شنو ما المخرجات وحطينا الأهداف الإصلاح، وحطينا معناها ديكروا شنو اللي يعطي لشنو. معناها لقينا اللي الإصلاح الكل في ظهر البرنامج عندك لقينا اللي تقريبا أغلبية مواضيع الإصلاح تمس التشغيليه اللي هو الهدف الاول متاعنا اللي هو تحسين التشغيليه. ولكن انت سؤالك معناها مهم جدا. علاش؟ على خاطر مش معناها باش نخدموا على التشغيليه باش نوليو نقريو كان اللي مطلوب بطريقه معناها تقنيه من السوق الشغل. راهو ردوا بالنا، راهو فما امور علميه تقعد ديما موجوده في الجامعه، فما رؤيه عامه تقعد موجوده في الجامعه، واحنا على ذاك الاصلاح عملناه كبرنامج مجتمعي مش فقط برنامج تقني. معناها راهو مش تغيير تقنيات فقط، هو الرؤيه كل لدور الجامعه في المجتمع اللي احنا نحبوا نبدلوه. نحبوا تولي الجامعة هي طرف في التنمية الاقتصادية، مش هي طالبة للشغل. خاطر أنا اليوم وقت اللي التكوين نحسنه بطبيعته هو يولي حتى اللي يكون مش باش ينتدب يولي ينتدب. خاطر هو اليوم يعمل لونتروتيان وما ياخوش، عنده حاجة للانتداب وما ياخوش، خاطر يقول لك المستوى طايح. هذا يلزم يتنحى، الجانب هذا يلزم يتنحى. اذا ما عندوش خاطر ما عندوش امكانيات ماليه باش ينتدب توا، ينتدب 3 شهور 6 شهور بعد، هذا مثالش على غالب، هذا مربوط بالاقتصاد الوطني الكل. ولكن المربوط بالجامعه فقط هو انه عنده حاجه. اليوم المشغل عنده حاجه ويعمل ديزونتروتيان وما ياخذ حتى حد، هذا مش ممكن، هذا ما يلزمش يتواصل. باهي، دياغنوستيك نتاعكم انه انا طالب مشيت نقرا في التاريخ، ولا مشيت نقرا في الجغرافيا، ولا مشيت نقرا في باش نعمل باك بلس 3 في الميكانيك ولا في الالكتريسيتي، ولا مش مهم الاختصاص. انا مشيت نقرا، وصلت في الاخر نجحت ومستواي ضعيف. فهمتوش علاش؟ طبعا نعرف علاش. خاطر لأسباب عدة ومتعددة ومتشعبة. تمشي من البنية التحتية اللي هي مش ديما باهية، تمشي من تكوين المكونين اللي مش موجودة، تمشي من البرامج اللي مش مدروسة. كل شيء يمس التكوين الطالب اللي هو اليوم ماهوش حاضر، مش فقط خاطر مشكلة مواد. اليوم طريقة التدريس نفسها لازمها تتبدل.
خاطر احنا عالم الانترنت، ولكن يلزم شكون عندك الاستاذ اللي مؤهل لتغيير طريقه التأدي. على ذاك التكوين المكونين من المخرجات الهامه في تفعيل الاصلاح. على خاطر ما نجموش نكملوا هكا نعملوا في الناس تقري ما غير تكوين. اليوم نطلبوا من الناس بالتجديد البيداغوجي، كلاس انفيرسي وجيستيون بروجي وما نعرف شنو، ولكن الاساتذه الحاليين برشا منهم ما همش مكونين في هذا. ولهذا عندنا برنامج كامل لتكوين المكونين. اول حاجه باش قلنا اللي المنتدب جديد يلزموا اجباريا يعمل تكوين قبل ما يبدا يقرأ، اللي هو هذا تغيير جذري. واللي موجودين توا في المنظومه باش نولي نعطيهم تحفيز انه يولي البروموسيون تاعو مربوطه زاده باللي فورماسيون اللي عملهم. دونك باش نولي نعملوا تكوين المكونين خاصه في التجديد البيداغوجي، معناها طريقه التدريس الحديثه. دونك يتحسن طريقه التدريس، نحسنوا البنيه التحتيه، يبدا يقرا في تاله وعنده اورديناتور وعنده كذا وعنده معناها تقريب فضاء مقبول اللي يجم يخدم فيه. في نفس الوقت فما رؤيه مستقبليه، خاطر البرنامج اللي يقرا فيه عنده مياد اختياريه، هو يكون شنو اللي يحب يعمله، عنده دي موبيليتي، يجم يعمل يمشي للمدرسه اخرى وقت اللي حاجته بماتير معينه، باش يعمل دي ستاج اوبليغاتوار، مش يقعد يقرا 5 سنين من غير ستاج. هذا الكل يصب في تحسين التشغيليه. فلهذا الاصلاح التشغيليه مش بقرار ولا اثنين ولا مخرج ولا اثنين، هو ادماج كل القرارات اللي اتخذت اليوم في المؤتمر في اصلاح واحد. الناس اللي مش تخرجوهم اليوم في الجامعة ولا غدوة في الجامعة، إذا الإصلاح هذا معناها مشى، هم شي يكونوا جيل آخر. دونك إصلاح التعليم الابتدائي والتعليم الثانوي وثم وصولا إلى التعليم العالي. دونك هي مترابطة. صحيح. كل هالمراحل هذه مترابطة، كل منظومات التربية والتكوين كل مترابطة بعضها. هل فما تنسيق مع التعليم الثانوي والابتدائي في الإصلاح؟ هو حتى التو التنسيق مش كافي، مش نبداو صريحين. ولكن انا الحقيقه راهو قبل المؤتمر تكلمت مع سيد وزير التربيه، وتكلمت مع سيد وزير التشغيل اللي كان معنا في المؤتمر، جاي حضر سيد وزير التشغيل والتكوين المهني، حضر معنا في المؤتمر، واحنا اتفقنا انه باش نعملوا لجنه مشتركه باش نقربوا 3 اصلاحات، خاطر 3 منظومات في اصلاح اليوم. احسن مثال اللي حطيناه في مخرجات هو التوجيه الجامعي. التوجيه الجامعي ما نجموش احنا نحسنوه في الجامعه اذا ما نخدموش مع وزاره التربيه في طريقه اعطاء الاعداد في ال3 سنين الاخرين قبل البكالوريا. اذا ندخلوا احنا المواد الاختياريه، وهذا هو في موجود الفكره في الاصلاح، وندخلوا المواد الاختصاص قبل الباك، نولي احنا في كيجيونا للجامعه في طريقه احتساب التوجيه ناخذ بعين الاعتبار الاختصاصات، ويولي التوجيه يتحسن، خاطر يولي كاليتاتيف ما عادش كان بالارقام. هذه مثلا مخرج واضح خرج في المؤتمر في نطاق التنسيق. السيد سليم خلبوس وزير التعليم العالي والبحث العلمي، هل هناك توجه الى انه يولي عنا اكثر اختصاصات في الجامعه اللي تنجم تلاقي مع سوق شغل تكون مهنيه مش اي موجود. احنا تعرف اقرنا واحده من المخرجات اللي قلنا بالتكوين المهني، انا ما نحبش نسميه التكوين المهني، التكوين المهني الجامعي. لا هو شنو هو تكوين بالمهارات، هو معناها سيانتيفيكمون كيفاش هما يقولوا سي كومبيتونس ميتيي بالمهارات. معناها احنا شنو يلزمنا نتعاملوا مع المشغلين، نقول له انت مش شنو حاجتك ديبلوم، شنو حاجتك شهاده، لا قول له شنو حاجتك المهارات لتنميه الشركه نتاعك مثلا. واحنا تكوين التوا حطيناها، راهو هذه خرجت في المخرجات مهمه جدا. تكوين الشهادات باش يكون حسب المهارات المطلوبه من سوق الشغل. معناها هذايا كي انت تعمل التكوين نتاع الطالب، وهذا علاش قلنا احنا الاصلاح داير على الطالب مش على الاستاذ. ما عادش باش نقولوا كل استاذ يحط الماتير نتاعو شنو اللي باش يقري، باش نقولوا الطالب حاجته مهارات باش يخرج فك المهنه هذيك، والمهارات هذوك نوليهم بعد نعملوا لي ماتير اللي باش يوصلوا للمهارات هذيك، نقلبوا التفكير. هذا علاش قلنا الاصلاح الكل لازم يدور على الطالب مش على الاستاذ. اليوم عندنا في تونس اظن برشا مشاكل باش نقعدوا نحكيوا على اصلاح التعليم العالي طبعا، لا نجموا نقعدوا برشا نحكيوا سيد وزير سليم خلبوس. اليوم انه اللي يجيبوا اقل معدل يمشيوا تاريخ، اللي يجيبوا اقل معدل يمشيوا عربيه، اللي يجيبوا اقل معدل يمشيوا ما نعرفش انا فلسفه، اللي هما هذوما اللي يجيب اقل معدل يمشي معلم. مع الاسف شديد جدا. اليوم هل خممتوا فيها باش تقلبوها باش التميز واللي يمشي للمكتب للتعليم الثانوي الثانوي التميز؟ لا احنا حكينا برشا خاصه على معناها المواد الانسانيه والاجتماعيه في تونس وموقعهم اللي هو مش باهي ومش معترف به كما يلزم. اما شنو كيو على التوجيه الجامعي توا مربوط هذا ارتباط لصيق بالتوجيه الجامعي، خاطر احنا اليوم التوجيه الجامعي نمشيو كان بالمعدل العام
اللي هو ما يعطيش حقيقه مستوى الطالب. ساعات انت تلقى واحد ليترير عنده 11 معدل ولكن هو نابغه، اما نابغه في مهارات معينه مش في كل شيء. تلقى عنده نوت خايبه في المات ونوت خايبه في عنده نوت باهيه في الفلسفه ونوت باهيه في الفلسفه، وكي يكتب نجم يكون عنده اعداده خايبه، اما كي يكتب رائع ويخرج كاتب كبير. اليوم احنا ما عندنا حتى طريقه في التوجيه معناها بور ديتيكتي سي كومبيتونس، باش احنا ندمجوا هالمهارات اللي عندهم اولادنا في طريقه التوجيه. كيف حتى راهو مش في السيونس هيومان كهو، في السيونس مثلا في الانفورماتيك عندنا احنا اولاد من عمره 10 سنين، عمره لا قرا حتى شيء، يشد لك ماكينه يعرف يستعمل الاورديناتور ويعمل لك بروغراماسيون كذا من مخه، خاطر ما عنده موهبه. اليوم ما عندنا حتى طريقه لا في الثانوي ولا في الجامعه باش اكل المهارات هذوك نلقاهم. كيفاش نلقاهم وكيفاش ندمجهم في التوجيه. هذا احنا الفكره نتاعنا احنا طلبنا من وزاره التربيه انها تدمج المواد الاختياريه وتولي في النوت نتاع الباك نتاع مش الباك تاع 3 سنين الاخرانيين قبل الباك، فما المواد الاختياريه مثلا واحد تلميذ ماهر في الفنون والحرف، هو عنده موهبه. اليوم احنا ما ناخذهاش بعين الاعتبار. وقت اللي انت تعطيني لي نوت اوبسيونيل نتاعو اللي هما في لي ماتير هذوما، نولي انا كي نعمل له سكور دورينتاسيون ندخل اكل المواد هذوكم في السكور دورينتاسيون، يولي هو حتى ب10 معدل ولكن عنده 15 و20 و18 معدل في المواد مثلا هذيما الفنون، يدخل البوزار اللي هو اليوم امبوسيبل، خاطر البوزار شكون يطلبها 16 17 معدل. اما مش فورسيمون ايتيديون عنده موهبه، اللي ماشي عنده ب 16 17 ما عندوش موهبه، اما قراي ومن بعد يقرا بار ديفو، خاطر مدرسه مطلوبه ومدرسه تستقطب الطلبه الباهين مش معناها باهين جوستومون باهين في العدد ولكن مش باهي في الاختصاص. باهي الفكره كنت راح عمناول وهل مشيتوا فيها ولا هي انه الجامعه يولي عندها الاعتمادات الذاتيه متاحة، ولا من خلال أنه تنجم تدخل طلبة أجانب بالعملة الصعبة للجامعة؟ طبعا هذه من أهم المخرجات. احنا اليوم الوضع الجامعة في وضع صعيب برشا، ناقصين برشا اعتمادات، والبلاد في أزمة مالية كبيرة، وانتم تعرفوا البلاد مع عمرها لا تعدت في أزمة معناها صعيبة كما اليوم. ولهذا الاعتمادات الدولة احنا حسنا في الميزانية سناسي بو بكر كما وعدتكم زاد عمناول لأول مرة الميزانية طلعت بنسبة مهمة نسبيا، ولكن هذا مش كافي. فلذلك المخرج من المخرجات المهمة متاع المؤتمر هذايا هو الاعتمادات الذاتية. الاعتمادات الذاتية مشينا في الطالب الأجنبي بمقابل، مشينا أيضا في التكوين المستمر فورماسيون كونتينيو، لهذا باش تحسن موارد المؤسسة والأستاذ، خاطر الأستاذ وقت اللي باش يقري اليوم في الفورماسيون كونتينيو باش يحسن شهريته بصفة ملحوظة، خاطر ماهوش أورسوب عادية، باش نحسبوها بأورسوب سبيسيال فورماسيون كونتينيو. زاد فما الانفتاح على المحيط اللي هما اليوم توا فما جمعيات ماك تعرف جمعيات غير قانونية سميوها جمعيات علمية وكذا، يعملوا معنا دي كونفيرونس اللي ما حتى طريقه صرف الاموال مش واضحه. احنا ذي نحبوا نوضحوها، يزينا من الفلو. دونك باش نعملوا احنا لي فونداسيون يونيفرسيتير، مؤسسات جامعيه تكون رسميه تحت اشراف الجامعات والمؤسسات، وتقوم بالانفتاح على المحيط هذا، معناها توقع اتفاقيه مع جمعيات مع شركات خاصه، اما في نطاق قانون مقننه وواضحه باش ما نبداوش استعمال هذاك الاموال بطريقه غير قانونيه. وفما ايضا البحث التطبيقي مهم جدا. احنا اليوم توا عندنا نصوص كامله قانونيه حاضره باش نوليو نعملوا بحث في الشركات. حتى لي شيرشور اليوم ينجم يعمل كونجي اون انتربريز، معناها يمشي المشروع البحث نتاعو يمشي يخرج ما يقريش عام ولا عامين ثلاثه ويمشي يعمل يخرج من المؤسسه بوغ ان بروجي دابليكاسيون وبعد يرجع يقري على روحه في المدرسه. في ميزانيه البحث العلمي 30% السنه لاول مره. قداش تولي؟ توا الميزانيه للتنميه، نحب نعطيك الميزانيه للتنميه معناها 65 مليون دينار اللي هي عمناول كانت في حدود 40 تقريبا. شكرا برشا سيد الوزير. برشا كلام مازال نجم يتقال على مازال فما برشا حاجات ما نجمش نقولوه كله طول كام يعني حول. فما كمان معلومه مهمه جدا للاساتذه، هو الغاء التصنيف بالصنف A والصنف B باش يتنحى التصنيف الاداري هذايا وباش يقعد فقط التصنيف العلمي. هذايا زاد بشرى لبرشا اساتذه على خاطر يستناو فيها منذ سنوات ومهم جدا ايضا. فما العديد والعديد من القرارات المهمه والتاريخيه، ان شاء الله احنا نزيدوا نعلموكم عليها ونجيب بحذاك وقت اللي تستدعاني. يخرج الكتاب باش يخرج الكتاب ونرجع بحذاك. مرحبا بك سيد الوزير، شكرا جزيلا.